باش يعلن الخطا هذا ضد شكون؟ 20 ثانية، 6% والتعادل دائما 60-60. وعلى طريقة ألفريد هيتشكوك نعيش لقاء الدور النهائي، اللي هذا الخطأ الشخصي الخامس فعلا ضد سلاح البشيشي، اللي يلزم الأعصاب ما يلزمهاش تتشنج ولا تتوتر، سواء كان اللي تابع في المقابلة لهنا ولا عبر الفضائية تونس 7. مقابلة ما هي إلا باش تدخل التاريخ بعد 20 ثانية، إذا كان ما فماش حصص إضافية، قلت مقابلة باش تدخل التاريخ وتنتهي بطبيعة الحال. لابس نجاح يضيع الرمية الحرة الأولى، يضيع لابس نجاح الرمية الحرة الأولى. لابس نجاح عنده رمية حرة ثانية، ولطفي غريب ياخذ موقعه في الدفاع. لابس نجاح باش يعطيه الحكم الكرة، ياخذ الكرة هذه وهو ما يعني إشارة تنفيذ الرمية الحرة، ويرجع لابس نجاح. مازالوا 20 ثانية، 6%. في الاتحاد الرياضي المنستيري وليد زريدة. 61-60 قيس. الاتحاد المنستيري بإمكانه إذا يتصرف مليح في الهجوم هذا إمكانه الحصول على كأس واحدة. 7 ثواني، الكرة عند مهدي الزويل.